اكيد في هاد الدنيا هادي غادي تلقى بواحد النوع ديال الناس اللي غادي يبغي يضرك، وغادي يبغي يأذيك، وغادي يبغي يسيطر عليك. ولكن اكيد حتى انت يا القوة ديالك ما غاديش تسمح له انه يتعامل معك هكا، ما غاديش تسمح له انه يدير معك هكا، ولكن غادي يبان فيه الحقد، غادي يبان فيه البغض في الطريقة ديال التعامل ديالو معك بشكل واضح. واكيد غادي تلاقى بناس اللي غادي تبغي تلغي الكيان ديالك، غادي تبغي تلغي الحماس ديالك، ودائما كلامهم ليك غادي يكون محبط باش دائما انت ترجع للدور. ولكن الداخل ديالك ما غاديش يسمح لهم انهم يوصلوا داكشي اللي باغيين، لان الارادة ديالك والعزيمة ديالك والداخل ديالك والشخصية ديالك غادي توقف قدام اي انسان كيف ما بغى يكون، كيف ما بغى تكون المكانة ديالو في حياتك.